السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في هاد لا فيديو. كيما شفتوا درت بيتزا وحبيت نبارطاجيها معكم. دونك كملوا شوفوا لا فيديو حتى لا فام، واذا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي جيم، تابونيو في لاشان وتكومونتيو وتفعلوا بيان سور لا كلوش هكاك باش تلحقكم شاك نوفوتي نقولكم فرجه ممتعه. الوغ بالنسبه للمقادير واش عندنا لا فارين، بيان سور فرينه، وانا نحب في البيتزا نزيد معاها دقيق رطب. كما شفتوا نقعدوا نخلطوا في النواشف، نزيدو خميرة تاع الخبز، نزيدو معاها سكر، ونزيدو الملح برك نحطوهم في جهة واحدة اخرى باش الخميرة تاعنا تطلع. ولهنا عندي هاد الحبوب سانود سمسم جلجلان زريعة الكتان وزريعة البسباس. نخلط كامل نواشف مع بعض، ومن بعد تيك نزيد الزيت. هذا هو الكاس اللي عبرت به. كيما شفتوا دوكا نسي ندخل هذاك الزيت في الفرينه بيان، نقعد ندير بين يديا هكا حتى وين كامل الفرينه تتخلط مع الزيت. لهنا بدلت كيما دايما جفنه كبيره باش تجيني سهله الخدمه. دوكا نقعد نبدا نزيد في الماء دافي ونطم في العجينه بالعقل. الماء حسب الكميه اللي درتي وحسب لافارين نوعيه الفرينه والدقيق اللي عندك يشربوا ما يشربوش. دونك نقعد نطم ونزيد بالعقل في الماء حتى نطم كامل العجينه تاعي. كيما شفتوا دايما انا ندوبلي لا كونتيتي، تسمى لا كونتيتي اللي نخليها لكم في صندوق الوصف. حسب افراد العائله، اذا عندكم عائله كبيره ولا حبيتي ديري فطور وعشاء دوبلي لا كونتيتي ديري كيما انايا. سينو اذا شغل ما كنتوش بزاف ديري كميه اللي حنخليها لك في صندوق الوصف. نقعد هكذا نطم ونشوف اذا مازالها خاصها الماء ونقعد نزيد. دوكا نحط العجينه تاعي فوق ان بلان دو طرافاي يكون نقي، يكون نقيتو بيان ومسحتو ونشفتو بابي ابسوربون، نحطو نقعد نطم فيها، نقعد نعجن فيها نلم فيها بيان كيما راكم تشوفوا. نخبطها فوق لو بلان دو طرافاي، شغل نرفدها ونخبطها. دوك ابخي ان مومون تلقاوها بلي بدات تطم. والعجينه تاع البيتزا باش تجي مليحه لازم تجي طريه، ما تجيش يابسه وتجي تتلاصق. داير دوك تشوف هي صح يتلاصق في يدي دوكا، وبعدها سيغتان مومون تنشف قاع يديك، تما نقعد نزيد لها في الماء ونعجن، نزيد لها في الماء ونعجن. فوالا دوكا هنا ندخل يدي كيما دوك تشوفوا، ندير يدي هكا ونقعد شغل دبزه بالماء ونطمها ونقعد اشاك فوا حتى نحس العجينه تاعي ولات خلاص طريه تتلاصق. يعني بسخانه تاع اليد تخدم العجينه، ماشي كيما سميد. الفرينه سهله سورتو المبتدئات اللي يحبوا تعلموا في الفرينه، باسكو سميد شويه واعر. ليسونسيال دوكا انا نطمها نكمل نقعد غير ندير في هذيك العمليه، ومن بعد تيك نطمها ونجيب غيسابيون ونحط فيه الزيت ندهنو بيان، وندهنها هي من الفوق ومن كاع الجوانب باش ما تنشفليش ودير لي هذيك لاكروت. كيما شفتوا نعاود نقلبها، نغطيها بفيلم اليمونتير ولا كيس بلاستيكي نورمال،
ونغطيها بطرشونه فيك رانا في الصيف دونك تخمر تمتم على بها الخميره ما درناش كميه كبيره. نحطوها تخمر ونروح نشوفوا الحشو. بالنسبه للحشو لهنا عندي شويه دجاج شويه اسكالوب ماريني بلوتو دوزتو في المقله وفتتو. عندي لهنا فلفل حلو وحار. عندي لاصوص طوماط. لهنا شامبينيون قطعه تاع شامبينيون. بون هاد الشامبينيون ما عجبنيش بزاف مي بون المتوفر. لهنا عندي زيتون خضر مقطع مايس وزيتون نوار بيان سور. الحشو يقعد اختياري يعني والمتوفر في البيت. وبيان سور فرomاج. عندي لهنا تارتينو هاد لي بورسيون كبار. وعندي فرomاج روج اللي نربيه من الفوق. بالنسبه للسنيوات كاين هاد السنيوات المدورين راهم يتباعوا في الاسواق يعني بون كاين دو بون كاليتي وكاين اللي مدرحين. وعندي سنيوات تاع الفور تو سامبلومون تما تحبي ديري شكل دائري ولا شكل ديريكتومون بعد تقطعيهم كاريات دي كاري صغيورين هكا. ليسونسيال نسو بودغي لو مول ديالي ولا لو بلا ديالي. لهنا عندي مرمى خمرت دوك نقعد نحبط لها في الخميره كيما راكم تشوفوا يعني ما خداتش وقت ابان ما بدا شغل نقيت الحاله سقمت تمتم خمرت. نجيب اون كوبات نقسمها سور دو ولا على حسب سنيوه تاعكم. هذه كانت قادره دير لي 4 خبزات صغيورين مي انا باش نختصر الوقت درت زوج دوك تشوفوا معايا. درت وحده في بلا كاري وحده في بلا رون كيما راكم تشوفوا. نقعد نطمها هكذايا ومن بعد تيك نحلها ندير شي على فارين ونحلها بيدي ومن بعد تيك بالحلال. البلا تاعي جاي مستطيل دونك نسيلو ماكسيموم نحلها مستطيل الشكل كيما راكم تشوفوا. نقعد نحل بيدي هكذا ومن بعد تيك نجيب الحلال ولا لو غولو ولهنا نجيب الحلال ونقعد نحل فيها بالعقل حتى ندير شكل مستطيل. اذا ما عرفتوش اشاك فوا تجيبوا سنيوه تاعكم باش تشوفوا ابوبري شحال لا سيرفاس تاعها. فوالا لهنا حليت لو ماكسيموم دوك تشوفوا نقعد نرفد فيها بالغولو بهاد الطريقه. هاد الطريقه تجيكم سهله بزاف خير من يديكم بعد تتجعد طلع وحده في الشرق وحده في الغرب. نجيبوا سنيوه اي فوالا فاسيل كي ترفدوها بالرولو هكذا. شوفوا كيفاش تتحط وحدها في سنيوه ونقعد نسقمو فيها بالعقل في البلا ديالنا. كيما راكم تشوفوا نسي نلحق حتى هذوك لي كوان نقعد نسقم فيها قاعدتك نعجنها بيان نلصقها في البلا تاعي تاني باش ما تبوجيش. ومن بعد تيك نحي هذوك لي الزوائد قاعدتك بالموس. لهنا نجيب فرشيطه نقعد نتقب فيها كيما راكم تشوفوا. ونحي هذوك الزوائد كيما قلت لكم بالموس. ودوكا هذيك لاستيوس اللي نضل نوريها لكم تاع الموس داخل الماء باش ما يلصقناش في الفرomاج تاعنا. دوكا نبداو نديرو كيف كيف لي بوردور ان فرomاج. كيما راكم تشوفوا ندير شاك شويه فرomاج ونخلي اسباس بيناتها. لهنا راني كملت قاعدتي لو تور ونقعد نغلق هاد لي بوردور. شوفوا باش يجي الشكل تاعهم شباب الا راكم تروماركي راني ندير فيه شكل مائل ونقعد نغلق بيان. بون كاين وين ما تلصق لكمش مع الاول تحكموا لو بو تاع الفرشيطه نورمال تقعدوا تغلقوا. انا نكمل قاعدتي العجينه تاعي ابخي نكمل نغلق بالفرشيطه كيما قلت لكم فرشيطه مغرف ولا الموس كيف كيف.
فوالا رماركي وراني شغل نجيب فيه لا غوش لا دروات كيما قلت لكم بالقاعده تاع الفرشيطه نقعد نغلق فيه. فوالا هاوليك الشكل النهائي تاع لي بوردور كيفاش يجيو. لهنا استوس، نجيبو زيت زيتون، هذه استيس تاع ماما. نجيبو زيت زيتون ونقعدو ندهنو لي كوتي كيما راكم تشوفوا باش يتحمروا لنا ويجو ياخدو شكل ذهبي ولا اون كولور دوري. ومن بعد تيك نجيبو شويه دقيق رطب ونديرو من الفوق وين دهنا بزيت زيتون ولا ما بزيت عادي نورمال الفخالافير. دوكا نحطو لاصوص. بالنسبه لاصوص درت طوماط نورمال سكرفشتها وطيبتها مع الثوم وزعترة وهذا ما كان خليتها حتى تقالت. دوكا لهنا نجيبو الفلفل تاعنا، فلفل حلو والحار. جو سي با علاش يتبان فارغه بورتون انا كانت قدامي تبان معمره مي بون الكاميرا وراه يتبان بيضه بزاف مع الضو كامل. لهنا حطيت لي شامبينيون، نزيد نحط المايس، نزيد لي زوليف تاوعي، ونزيد لو بولي تاعي نسيي نفتتو بين يديا. وكما قلت لكم الحشو يقعد اختياري، تحبوا ديروا طون برك كونساي الطون ما يطيبش. الطون كي تخرجوا البيتزا تاعكم فتتوه من الفوق، مي اذا دخل لداخل الفوق خلاص يفقد كاع الفوائد تاعو. لهنا نديرو فرomاج وتزيين بيان سور تاني تيقعد اختياري، وزيتون نوار. بيتزا بلا زيتون شغل ماشي بيتزا. اي فوالا دوكا نحطها للفوق. لهنا عندي العجينه الاخرى حنديرها على شكل دائري كيف كيما الشكل تكونوا حد حلوه شغل تبداو العجينه بيدكم كيما من قبل كنت حنفتحوا مستطيل، بديت قبل بيدي مستطيل وبعدين كملت بالحلال. دوكا كيف لهنا نحل كامل العجينه تاعي حليتها وجات بيتزا ميغا دوماج ما عنديش لو بلا اللي قدها. جبت هدايا ابوبخي يعني كبير ابوبخي قدها. كيف نرفدها ونحطها داخل لو مول تاعي، داخل لو بلا تاعي بلوتو كيما شتو كيف نقعد نعجن فيها. ولا هنا الزوائد باش نحيهم، هذه تاني استيس توزو الرولو فوق لو بلا ديالكم هو يتقطع وحده العجينه تقطع وحدها. اي فوالا نديرو لي مام زيتاب، نتقبو بالفرشيطه نديرو لي بوردور هذوك فرomاج ونقعدو نغلقو فيهم. لهنا مر ما كملت غلقتهم توجو بفرشيطه نكملو نغلقوهم. تاني لا دوزيام ايطاب اللي هي زيت زيتون وهداك سميد رطب من الفوق. يعني سيو هاد لاستيس ورجعوا لي بالخبر تعجبكم فريمون. نحط لاصوص ديالي ونكمل باقي المكونات. نحط فلفل ابري شامبينيون ابري مايس موراها زيتون خضر ونزيد لو بولي تاعي وفرomاج وعلى فا زيتون وندخلها طيب. لهنا وريت لكم كي قاعدة العجينة صغيرة تقدروا ديروها اصغر فرد في العائلة. اي فوالا ندخلهم يطيبوا. لهنا مر ما خرجت البيتزا تاعي وهي سخونه ندير لها زيت زيتون فوق الاطراف تاعها هكذاك باش تجي طريه. وبيان سور نديرو فرomاج روج
اسيستانيت باش يترابى لكم فروماج روج وما يعذبكمش، حطوه في كونجيلاتور كي تبداو الخدمه، كي تجو ترابيوه تلقاوه يابس ويعاونكم كي تجو ترابيوه. لهنا فوالا نسي نوريلكم شاك ديتاي كيما راكم تشوفوا لي بوردور راهم محمرين. لهنا كيف هذه المدوره كي خرجت ندير لها وهي سخونه زيت زيتون، نزيد فرomاج روج تانيت. تحبوا تخلوه هكذاك برك يذوب سخانه، تحبوا تعاودوا تدخلوه في الفور كيما حبيتوا. اي فوالا لي بوردور كيفاش جاو محمرين. انا بيتزا كيما شفتوا قسمتها سور 12 تسمى على زوج، وشاك نص قسمته على 6، يعني فريمون كونتيتي كبيره. فوالا جات محمره من اللور كيما وريت لكم، ما قدرت نصبر الله غالب. جات بزاف بنينه. ولا هنا هذه مدوره بغيت نقسمها قدامكم، كانت كراف سخونه ما قدرتش ما نشدها. تانيت ملاحظه كيما البلا المستطيل هذاك شويه يعني واسع، مي هذا كيما هاد المدورين يتعرق لكم البيتزا تاعكم، تما لازم تنحوها من المول ولا من البلا ديالكم وحطوها فوق غري باردون فوق غري هدايا. جاتني سخونه ما قدرتش نرفدها. فوالا هاي ليك بيتزا تاعنا. اي بيان سور وريت لكم لهنا طريقه التقديم. وهنا لحقنا لافان تاع الفيديو. كما قلت لكم ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم. نتمنى ديروا جيم وتشتركوا في القناه، ونقول لكم الى الملتقى ان شاء الله.